السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم في la chaîne تاعنا يوتيوب. خوتنا اليوم جبنا لكم chaudière بيريطا، هذيك بلاصيناها غير كيما بيريطا من احسن les chaudières اللي راهم ناجحين في الجزائر. Bon ال prix تاعها طلع في الجزائر بزاف، هذه كانت دير 7 ملايين ventouse، دوكا تيكاي كل واحد شي يحسب فيها 15 16 17، بالك حتى لحقت بالك حتى 20 21 مليون. هاذيك l'emplacement كيفاش مونطيناها مازال ما فينيناش برك، انا السيد مازال ما صدقش. هاوليك الغاز، هاوليك ال aller-retour تاع les radiateurs، وهذا ال aller-retour تاع l'eau chaude l'eau froide. هاوليك خاوتنا la chaudière بيريطا هادي ماشي كيما la chaudière Saunier Duval par rapport remplissage تاعها، باش تعمرها باش تطلع لها ال barre تاعها هنايا. Remplissage تاعها هادي يكون manuel، même ماكش مبلاسي la prise تقدر تعمر la chaudière تاعك ولا تعمر ال circuit ديالك. Bon من هاد ال bouton هاوليك، هذا robinet plutôt ماشي bouton، هذا روبيني هاوليك، دور هكا مغلوق وهكا تفتح، هاي تفتح هاي تفتح هاي تفتح. كي يكون الماء تاع la ville ولا من la citerne يكون عندك surpresseur، افتح الروبيني هنايا، واروح شوف هنايا، هاي مكتوبة بار هنا 0 1 2، يبدا يطلع بشوية كي يلحق لل deux، كي يلحق لل deux سناه بالك 5 minutes ولا 10 minutes، ça dépend la pression تاع الماء ديالك. عاود غلق، نروح لهنا عاود غلق. Voilà هذا ما كان. La prochaine fois ان شاء الله ندير لكم les composants تاع la chaudière بيريطا، نفتحوها من الداخل وندير لكم les composants تاع les pièces تاعها كاع، يعطيك بالنسبة للناس اللي تيريباري ولا اخر باش يكون عنده معلومة. يا السلام عليكم خوتنا.